حمزة، شو بقى مرتك بتضل على طول ساكتة ولا أنت مخوفها؟ فهمتها إنه لازم تضل بعيدة عنك، أنت بالذات. نحن كنا مع بعض من سنين، بس ما خبرنا بقلبه شو عم بصير. هو واحد كتير ذكي. أنا حكيت يلي بقلبي، بس مو لإلكن، للشخص يلي لازم يعرف. ايوه. ايه صح صح، معك حق. يلا تعي. هلا؟ لا صدقني مالي جوعانة. طيب دوقيها بس. شو بكي؟ ما كان لازم تاكلي بالبيت وقت اللي عرفتي انه رح تتعشي معنا؟ لا أنا حضرت العشاء لستي، لهيك أكلت معها. أكلت شوربة يعني. هلا في عندها مسؤوليات، يعني ما أنا مثلكم أنتو. أيوة أيوة. الحب بخلي الواحد يضحي بكل شي مشان حبيب. وما كنت اعتبرت انه اولادي الهم وجود اصلا، وهلأ كل حياتك ملكي انا. روحي.